هاي شد روحك مليح. الآن راهم مجندين مئات الآلاف من الحسابات نتاع المراركة بأعلام جزائرية، راهم حاطين العلامات تاع الجزائر وبأسماء جزائرية وبمدن جزائرية، وراهم داخلين ما لا للانتخاب وخادمها. أنا أقول لكم الخلية هذه تاع المراركة وحدها، وزيطوط بالدراهم تاع الطنوحه اللي كانوا يفرسوا بهم ثاني، راهم جند ثاني داير ثاني كارين ذباب الكتروني، وراهم حابين يلوثوا ويخمجوا على الانتخابات، يصمتوا على الانتخابات، راهم يشوشوا على الانتخابات، وراهم يطلقوا في شعارات. الشعارات والله غير مصدرها اللي انا متاكد منها 1000% ولا مليار بالمية، والله غير مصدرها المخزن وحسابات ذبابيه. تدخل تلقاه verrouillé ال compte تاعو، تتصل به ما تقدرش تتصل، وتلقاه داير نفس التعليق حاطوه على الصفحات الجزائرية، يحطوها في جريدة الخبر، يحطوها في جريدة الحوار، يحطوها في الصفحات كيما الصفحة نتاعي العامة، يحطوها في مختلف الصفحات، يبيض نفس التعليق، يحطوه نفسه، تلقاه في مختلف الصفحات. هذوك راهم قردة بابون.